خويا تبريحه من عندي وجيك لحسام. حسام هو اللي قال لها يا فارس عندي وصايا لك اليوم هاكي كلامي دير راهي ما تنساش. نحلم عهد الحق الملزوم واللي كيف كبرت جرحه ما يبراش. ميت وحي راه قلبي مغموم وشعلت فيه نار حلفت ما تطفاش. يا رقاصي نوض وصلها معجول وصل الاخبار دغيا لا تبطاش. سلبوني وغشات وصلها مرقوم وعندك لا يطير عقل ما تعباش. كيقول لك برحلي بالجماعة والله يخلف وتوز كاع عمي زروال. اشكيلي اشكيلي. عاود يقدر يكون هيك. مشيت جبت 10 دراهم وما دارت لي والو. من عند خويا ابو عكا حسن وكان الخيا وما عندك تتابعة. قال لك مدح لي بزهير وما عندك تتابعة بشير وزرقيه ومحمد ولد عبد الناجي ولد محمد ولد عكا. عبد الرزاق قال لك كبر ليا بالنسبة ديالهم ولي الفرح والله يزيد الفرح على فرح. قال لك كبر لي ابو عكا حسن المرتاح في الغيبية. قال لك كبر ليا من المقدم الصديق وما تنساش ابو عكا عمر. قال لك كبرني بالعزيوه ولد احمد ولد ابو عكا والخوه من ناحية الاسبان. قال لك بخاطرك خرط الزين الزين وبخاطر الحمدي وبخاطر عمي البشير حتى هو خاطرو. وقال لك بخاطرك البي حميد وعرب الله كاملين بلا ما نسمي بلا ما نخبي. الشيخ سعيد قال لك بخاطر الشيخ سعيد من عند عرب الله والشيخ عبد الرحيم والشيخ زروان والشيخ مصطفى والشيخ احمد. وقال لك بخاطر، قال لك بخاطر بوخريز المغني ديالنا الجديد. قال لك بخاطر الشيخ محمد السفاري. وهذه ديك التغيير طلع دايرة ماشي normal. الكرسي راه تما عتيق ما بقاش هنايا خرج. الشابة ديالي وعيناني. بخاطرك مصطفى تباني والمرجوع خلينو خلينو والسعيد ال manager. بخاطر سعيد ال manager. من عند الشباب الزين اللي بتقصر من فينا اللي طاروا فرح شنا اللي جاوا القصر بالهمه. هذه من عند الباهي هشام اللي حاضر معنا في الليلة. وبنرحب بخوه عماد بن عبد الله من ناحية البركونه المسلمة طوع الرقاده مولاي السلطان وخياطه كبار وصغار. قال لكم سعيد المناجر واه جماعة زينة في خاطر جماعة وفي خاطر خلاص الله يخلفها. هذه من عند سعيد المناجر. الله يحفظك سعيد المناجر. مناجر تاع شاوير. وكيسلم عليك الشيخ عبد الرحيم والشيخ سعيد. الله يسلم عليكم. صحة يوم الجمعة 2 فبراير والسنة 2007، ذاك اليوم يهول الخطر ويبكي العاشقين بالدمعة، خلى جرح الحب يتقطر وربى لي في صحتي بقعة، راني مدمتي نتندم حين نتفكر والمحبة ولات لي خلعة، الحب إلى طال يرجع ضار ويسكن ما بين الجلد والضلعة، يقدر يدي العشق للقبر وموت الحب خاينة ومخدوعة. التبريحة من عند خويا بارك علي، مهدية العمام ولاد الشيخ حمو. ومهدية لحبابو ولاد مبارك الفرحة ديالهم. وقال لك كبر يا ابو عكا حسن وخاطرك الوكيلي احمد خروط. قال لك في خاطرك اخويا وجهك لي رضوان، في خاطر حسن، في خاطر العيد مزية، وفي خاطرك اخويا الكحل مرزاق والجلسه ديالك، في خاطر البيع حميد وعرب اللايف 1-1 سعيد مناشير، القرش عتيق والقرش عديل والخضر الوازنه، في خاطر الخضر الوازنه من عند خويا سعيد، في خاطر حسام القرش والكوطوريو ديالو من تحت الريوش الشابة الهواريه، في خاطر خويا حمزة اللي ما تفكر حتى شي واحد، في خاطر مولاي سعيد، في خاطر علي بوسام الحاضر معنا، في خاطر عزيز الطوطا بنبانو، في خاطر عرب الخيانة، في خاطر القادم ديال من وجهه الفرنسية، في خاطر خويا العرب راجع حتى الوقت ومزوالي ما تفكر حتى واحد. خلاني روطان. والغدي اللي هم الغسلانه ودي الجبل المريوله الى لقيتها قول لها برك انا من الخصامه، وإلا بغات تجيني لله جيبها، من فرق غزالي راني في العذاب عيد من قلب وما نجبر كيفها. تحية للناس فيا 1-1. هذه من عند مجيد الفشاتي، قال لي تحية لولاد بني فشات 1-1، وفي خاطر ولاد بني وجقل والفرحه ديالهم، وكبر لي مولاي السلطان وبرح لي بخوته، في خاطر نساب ولاد عمي والعائلة والناس اللي حاضرين، وكبر لي كاع بالجماعة الزينة. ها في خاطر السكاوسي وميكو وليدات بني فاشات كاين اللي حاضر كاين اللي في الغيبية، في خاطر المشيخ 1-1 الله يزكاه. ها في خاطر الشيخ بالخير البراح كاين توفيس غالي من علي بوس حاجة راه المال ما عنديش، هضر جماعة في خاطر الخير صح الله يخليها. برافو. وزيد خارون. من عند العربي معكا السمكارة اللي برح لي بالوالد ديالو بزاف بزاف. حاول حاول وكبر لي كاع بالجماعة، وفي خاطر خويا عبد العزيز، وفي خاطر خويا احمد، وفي خاطر خويا الطاهر بالخير، وفي خاطر طريقه ريح القراوي. ساعفوني اسمع دويسك، ساعفوني وروح خطابه من بعد البياس تاع الناس، في خاطر جماعة، وفي خاطر الخير صحة الله يحفظها. امين خويا سعيد، امين الله يعطيك الصحة ويعيشك. سعيد مناصير ديال توري. في خاطر نور الدين غميزيزه قال لك والله ما ننساك اخويا بوشي، وفي خاطر خويا الزاوي ابراهيم المزكاوي، عبد العالي من نحت العنجيري، في خاطر ريكوسه السبسب قال لي وجماعته كبر لي كاع بجماعة 1-1، وليدات حمام اللويسي كل واحد بسميه، قال لك نسيناهم وسمحوا لنا. وفي خاطر كاع الحراقه، وفي خاطر جماعة مولاي سلطان مدروسك السعيدة بعيدة من بعد الكراسك تاع الناس صح الله يخليها. حجري. لقيتني صبار، وقلبي يا قلبي من الصبر انا مليت، قلبي يا قلبي حبها ولا لي النار، وقلبي يا قلبي على نادي بلا وليت. تبريحه جاية من عند خويا عبد القادر الكحل ولد مبارك الرحال اللي هو غايب في الصحة راه ويستاهل. قال لك تبريحه الاولياء هديه لمولي الفرح وهذا رحال المرتاح الغايبين والحاضرين ومولاي السلطان، الله يزيدنا ويزيدنا في لياه. قال لك بالرحله بعمامو ولاد رحال، منهم احمد ورمضان والميلود ومحمد وليداته وجدو رحال. قال لك كان تسبيحه مكرعه ودي للمحمد ولد محمد ولد رحال. قلنا عليه استاذ مولاي السلطان وعلى اليسار ديالو ابو عكا البشير. قال لك كبر يا ولاد مبارك الفرحة ديالهم. قال لك كبر بالكنية ديال خروط اللي طاح خروط الزين اللي حاضر معنا، كونطر عليك الحمدي وكونطر على مصطفى وفي خاطرك السي باطير، وقال لك في خاطرك عبد الكريم وفي خاطر المجمعة، في خاطر الناس بني باشا الحاضرين معنا، ناس ولاد الزبالي، في خاطرك اخويا الرئيس القيد تبارك الله عليك، في خاطر خويا ابو خريص الحاضر معنا، وفي خاطر الجماعة وفي خاطر المشيخه والنعم الزين. جيب هذاك دير شوف قلبي وسالوه عافاك، عافاك شو قلبي وسالوه. روح ماجد روح. وسميتو ماجد؟ برحوا لعبد صاحبك وصلني عند اللي نحبها، ولا تخلص مني غير خوذها. برحوا له شي تبريحات. انا عييت استخر غرامها هبلني ما صبت وصلناك غير ما وصل لي شدني عبارها. هذا من عند احمد لاكلاس. اروح وحكم الطهر وحكم عبد العزيز وحكم محمد بن الفرحة وفي خاطر العربي واللي احمد لاكلاس في الطر مولاي السلطان وكبر لي بجمعة ديال بني وجقل واحد واحد في خاطر ولاد بني فاشات وكبر لي كاع بجمعة أكبر وصغير. الحامدي قال لي وجماعته والشيوخ قال لي واحد واحد وما عندي ما يتسال على الجلسة والسهرة. وبني عمي فتشوا قلبي وسالوه عند مجيد في خاطر جماعة هو اخويا سعيد ماجد راه يغني عندنا. فتشوا قلبي وسالوه هذا من عند القروي قال لي في خاطره محمد مول الفرح حتى يرضي خاطره وخيه مولاي السلطان في خاطر مخرس حسن. وهنا القروي قال لي في خاطر علي ولده في خاطر ولاد بني فاشات واحد واحد وفمي المخريس وفي خاطر بني وجقل والفرحه ديالهم وكبر لي قاعد جماعة كبار وصغار. ها هنا قال لي القروي هذا المرجوع قال لي عند مجيد ويجيبوا ركاده. مرحبا السي القروي، مرحبا مرحبا. راه عندنا دويسك ديال رضوان شكيليه من شكيلي في خاطر جماعة وفي خاطر الحمام صح الله يخلفها. مجيد مجيد. وماجد واش الشيخ ماجد راه يسول عليك سعيد ال manager قال لك واش راك هنا؟ والخطر يرجع لحبيبك هاك الصباح خلي المرأة ما تفكش بالعين صح. الشيخ ماجد ربي وكيلك. هذه قصيدة الفيلم اللي لعبنا راني درتها غير قصيدة من القصايد باش هذا الفيلم ما زعمتش اللي دار الشر يخلص ويعاني ويبان هكا في الفيلمات. انت يا غفير معاك خلعتني درتي فيا المنكر وخرجتي سلامات. الفيلم لعبتي فيه وحدك ولعبتي جميع المسلسلات. لا نيتي امك لعبك لعبت العاقل وال sérieux وانت لعبتي النار اللي ديما هلاك. طحت في البير عامر تعابين عقارب والحم. طيحت العيب لصحاب التدبير بكلامك الشير ما عنده قيمة. نطحن لك السم ونديرو لك عصير. اهل بني فاشاق معروفين رجال وعندهم القيمة. الشيخ مجيد بغيت حاجة من طنجه للقويره. روح كيف تشهد الميزان. راه برح بيك الشيخ. صح التبريحه جات من عند خويا خروط زين زين. المايسترو ديال الخروط ما كان مخفية با. نتفكر شحال حدثني بويا وهي فيا وقال لي بعد البنات رايو ما درتوش تحت بهاويه وغنيه بليس وعليه النعلات. دخلني في بحور عبقى سبليه عرفت الدنيا كرهت مليت الحياة. الليل مع النهار نبكي مقويه ونتفكر ايام سعدي كي جات. ما عمري هنيت في دار الدنيا ويحدثني خاطري على الزهو والليوات. قصة هذا الرات نعدت فيا وربت حمامه وخدعتني ومشات. كي دارت الجنحين طرت عليا وما عقلتني شي مربت الجنحات. شوفوا ما يصير في مول النية والله ينعلك يا بنادم الشمات. من والف البنات كي يتهمكيا يعشقوا ويبدلوا بعض المرات واخرين يبدلوا عزازات عليا وهكذا وين كيطفيو الكيات. في خطر عرب اللايف. قالك سعيد ال manager شكرا. قال لك مهدي خويا عزيز manager سعيد. سعيد سعيد. في خطر الخضر الوازنه، في خطر القرش التوفيق، وفي خطر القرش محسين، في خطر القرش حسام، في خطر الشابة الهواريه من عند سعيد، في خاطرك اخويا خروط. قال لك من عند خروط، قال لك كبر يا بونا الخروط حتى اللي زاد على الصيف ديما مضربانه. قال لك في خطر على خوه الله يشافيه، وفي خطر محمد ومبارك، وفي خطر احمد ولد الخضر. قال لك كونطر عليك الحامديه تسمع الحال، في خاطر ولاد مبارك والفرحه ديالهم، في خاطر خويا حسن والجلسه ديالو، في خاطر الطيب والمدني ولاد علي والخروط من ناحية المونتراج ديال الكاب، في خاطر العربي وعبد الرحمن. الشام راني كريهة ونبات في الطارود مرحبا. الله يرحمك الوالدين بدا داير غادي ندير.